بكري. شفت سي عمر البحر راهو مهول اليوم، راهو شرقي. ما طلعنا والو. السلام عليكم. سلام. واش راكم الحبايب؟ صحة سي البشير. لاباس. حابين نسقسيكم، حوس على عمر خويا ما لقيتوش. عمر ملي خرج في الصبحية ما ولاش في العشية، خبرو كاع ما بانش. وقيلا راه في السفينة ديالو. ايه فلوكا دوكا كاع داتو ويدا دوكا رجعاتو، ما تعلم. عزيز عليا بزاف عمر. اليوم سامي انا بديت نتقلق، دحمان عندي بزاف ما شفتوش، سلفت له دراهم ما بانش، توسوست يا انا خاوتي. سلفت له. انتوما مرض انتو الزوج، عبالكم السيد عنده 15 يوم اللي راح l'Europe، راحوا دراهمكم. نقتلو اسمك نقتلو. بصح ما دار حتى تصويره في فيسبوك، انا خلعني، sûrement تكون لعبك هو راح فلوكا. تكون كلاتو الحوته normal. بكري. يا بحر الغامق ما تزيد رجال ونسوان، شابات وشبان، بيات وصبيان. اليوم بوجالي داتو الله يلا، حوتالي كلاتو الله يلا، وبوجالي داتو الله يلا، حوتالي كلاتو. رضا الطلياني تقول كتبها على هاد السيد يا الله. بكري. وين مسافر روح يتحيا وتولي، لازم يولي ويقعد تما، مش عارف ولا يقبلوه ولا لا لا، صافي يكون غير pour le moment. اليوم. واش حمد قرب الصيف واش تنا؟ خويا ياك parolier تاعك. انا يا فكرتني. الو. الو oui شاب بانسو. صح امين، واش راك؟ صباح حبيبي. كاش ما وجدت لنا اغنية شابه امين، عبر الصيف وقرب. راني معاه غير بالعقل، اصبر دقيقة عليا دقيقة برك. هاني صافي. حبيبي كاين shampoing shampoing shampoing. shampoing shampoing. shampoing و gel douche كاين خو؟ عندي gel douche. راه shampoing gel douche. gel douche gel douche. زدنا ستيك برك يا اخي، ستيك ستيك. يا خلاص جيب لنا واحد ستيك. كملها ستيك ستيك. الو oui كوبا. هادي نحوس عليها هادي صباح. فورا هادي فور. فور، فور. عاود عاود عاود. بكري. شحال زرت البلدان العمري والبر الخالي. لا شيخ. صحيت خويا. راك مع الكتيبة، راك كتب البيت جدد. راني مع الطقطوقه تاعي. ايه وش عندك وانت تكتب فيها؟ هذه جات تمتم 6 شهور، بانت لي ياك تعرف، ريحت مع شيوخه الحكامه كدايا، بانت لي قلت والله غير ندير فيها. الناس ريحت 3 سنين 4 سنين، انت 6 شهور، انا راني نشوف مازال شوية. اليوم. عيني تضلقي جيت موسخين، عيني تضلقين خديت مسوسين. بكري. اهلا السي الهاشمي. صحة سي الطيب، واش راك؟ والله غير الحمد لله. اسمع راني قريت قاع الصور. واش كاين؟ كاين داروا لنا affiche وزادوا هضروا في راديو كروشي. قال لك عشية كاين قعدة شعبية خو خلويه. شيا. اليوم. Salut كاع حبابي كاع les amis تاوعي، شابه ورده شغلوماتي وردتي، نعطيكم le rendez-vous samedi le week-end prochain le 9، ويعطي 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 ويعطي. هذا هو ال moment اللي واحد يقول فيه والله ما اني صائم. بكري. اليوم. السي محمد السي محمد، shampoing shampoing، gel douche gel douche، shampoing shampoing، gel douche gel douche، ايه ستي تي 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 ستي واي واي واي. انا شعري زردك وانا صاحبي واي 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 واي. بكري. تفرح خويا. الله يبارك الله يبارك. وين كنت؟ نعم خويا. يوم ديك الشهادة ان شاء الله. يا خويا والله ما نخيبوا الضياف، هاي تفضل جوز. اش ندير bonjour خويا العزيز. تفضل. بركة الله. اوه يا انتيا علاش يا انتيا يا انتيا. اليوم. مرحبا بكم les fans ديالنا، معاكم la bande à 16. 16 et demi باك et demi، bonjour et demi. هذه هي اليوم جينا نريبونديو على هذوك زعما les MC. Les MC la CC TFC تاع بليس TNC les فاسي yeah. ما كاين والو كاع. Bon جينا نريبونديو لهم les MC هذوك الشابين كيكونوا راقدين، راك تعرف نضربكم دوك انا برامج. بلاصتي دخل مرمى الله ربطي لاص بالك تباسي. ركب تا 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 تا. بكري. مستمعينا الكرام، عودة مجددة لراديو كروشي. الآن راح نسمعوكم واحد الفنان يعني هو جديد لكن أظهر قدرات كبيرة، نخلوكم معاه ونعاودوا نقولوا لكم. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي، شحال قطعوا سراول وشحال بيست سروالي. يعطيك الصحة الشيخ، شرفت لنا راديو كروشي، وعلى هذا رانا سجلنا لك المقطع هذا اللي قدمته لنا في بوبينا وراح نهدوه لك في نهاية الحصة. مستمعينا الكرام ريحوا ديما معنا في راديو كروشي، راح تكتشفوا فنانين واحد اخرين. اليوم عودة مجددة، ما زلنا على المباشر مع الفنان اللي دار حالة هذا الصيف، الشاب بانسو. الشاب بانسو المعروف بأغنية شامبوان شامبوان. شاب بانسو، ماذا بينا لو كان يعني كش ما تطرب المستمعين بكاش استخبار ولا تفضل. C'est bon, c'est réglé خويا كاين. امان امان امان. سيدتي أو سادتي، نعود بعد الفاصل. شنو خويا؟ واش كاين؟ ماشي هكذا قبيتها. وشنو ماشي هكذا قميتها لي؟ كيفاش قميتها لك؟ كلي توتونيوم خويا. l'autotune l'autotune ما كاينش لهنا خويا، رانا في الاذاعة لهنا، ما راناش studio d'enregistrement. خويا انا من راح يديروا لي. Bon معليش خويا، دوك نجوزو لك الاغنية تاعك en playback، وان شاء الله نهار تعلم تغني ارواح تجي للبلاطو تاع الاذاعة. جوزها.